صباح الخير، عاملين ايه؟ دلوقتي احنا في الطريق ما بين شافشاون وطنجة. وقفنا هنا على الطريق، في ناس بتبيع فخار واطباق مغربي والكلام ده كله. ودي من الحاجات اللي انت مش هتلاقيها لو انت مثلا مسافر المغرب بطيارة. مش هتلاقي الناس اللوكال بتوع المنطقة بيبيعوا الكلام ده في المطار مثلا. ف واسعارهم حلوه، هنا بيبقى اسعارهم كويسه. الراجل الجميل ده عمل معانا واجب هنا في المحل. المنطقه دي اسمها ايه؟ اسمه محل فخر راضية. هي بعيده يعني حوالي ربع ساعه اول ما تخرج من شافشاون، او انت داخل شافشاون ربع ساعه، يعني 10 دقائق. 10 دقايق. 10 دقائق. راجل محترم. طريق تطوان شافشاون. واسعارهم حلوه. فتعالوا عند الراجل الجميل ده محمد. مرحبا حبيبي. وقفنا على الطريق عشان نفطر، لان احنا طلعنا من شافشاون ما فطرناش. لقينا كافيتيريا بتعمل فطار في حته ريفي كده جميله. بصوا، بيت بلدي وزيتون وعيش. من الاخر بيت بلدي ده بيفكرني بالبيت البلدي بتاع الفيوم، والله العظيم. حتى دخلت عندهم جوه ووراني البيض. عارفين انتوا الحاجات اللي هي المستخبيه دي، اللي هو انت ما بتلاقيهاش غير لما تغوط في المكان؟ هي الكافيتيريا دي كده. عدينا تاني على تطوان اهي. كان نفسي والله جدا اقضي لي يومين 3 في تطوان، والناس كتير قالت عليها كلام حلو، وهي اصلا يعني باينه ان هي المدينه البيضاء، فشكلها مدينه جميله. بس ان شاء الله تعوض المره الجايه باذن الله. فسلام عليك تطوان حتى نراقي المره القادمه ان شاء الله. الحمد لله وصلنا طنجة. حاسس ان انا رجعت بيتي، حاسس ان انا كنت مسافر ورجعت. مش عارف ليه طنجة حاسسها زي بيتي، بس يعني يمكن عشان طنجة شوية شبه اسكندرية أوروبية. بما اننا خلاص دول آخر يومين لنا في المغرب، والأيام اللي فاتت دي كلها كانت يعني قحط، شوية في العربية شوية في أوتيلات يعني كده. فقلنا بقى النهاردة نروح عن نفسنا شوية وندلع نفسنا شوية قبل ما نرجع تاني على انجلترا في العربية والكلام ده كله. على ان احنا غالبا واحنا راجعين مش هننام في العربية تاني، ممكن نقف في اسبانيا وننام في اوتيل، ونقف في فرنسا وننام في اوتيل، وتبقى كده زي الفل. خصوصا ان دلوقتي العربية اتملت عفش من المغرب، فوش مش هينفع ننام في العربية. مش عارف الصراحة صور مين اللي على الحيطة دول، يعني ممكن اهلنا المغاربة يقولوا لنا هل ده حد معروف ولا مين دول. بس يعني انا ما عنديش مشكله الصراحه. هننزل دلوقتي نتغدى في طنجة ونلف شويه كده، وبعد كده نرجع بقى ننام بدري عشان نلحق ان شاء الله بكره. غالبا هنتحرك مثلا على 11 12، ونبدا بقى نمسك الطريق تاني العوده الى انجلترا. فيلا بينا. جينا هنا مطعم اسمه ميمونيا في وسط البلد جنب الاوتيل بالظبط. مش ببالغ، بس يعني اغلبيه المطاعم واغلبيه الاوتيلات والاماكن دي كلها الستايل بتاع المكان والقعده بتريحك. يعني حتى لو انت جعان هتشبع، يعني بتحس بالارتياح الداخلي. دينا السوق. شكرا. معلش الشوربه جت في وسط الكلام. بتحس ان انت مرتاح من جوه، السلام الداخلي اللي هو بيقول عليه ده. المشكله بقى هنا في المطعم ان عندهم سيت منيو، يعني منيو لكل يوم. النهارده مثلا جينا لقينا المنيو كسكس وحاجه اسمها باستاليا وحرير اللي هي الشوربه اللي انتوا شفتوها دي. فانتوا طبعا عارفين ان انا الكسكس عندي مش المفضل قوي، بس يعني مش مشكله، هنجرب بقيه الاكل ونرجع لكم كمان شويه. I'm just using that, yeah, because the bottom of the plate. الشوربه فيها حمص There's no hummus. There is hummus. I just got hummus. Was it like Yep. a little bowl? Yeah. No, that was chicken. It's not, it's vegetable soup, yeah. It's hummus. يقول لك chicken. That is chicken. حمص. It's chicken. مش فيها حمص دي؟ No, it's mushroom. شكرا. فيها حمص ولسان عصفور. Didn't realize. وحاجة تانية مش عارف ايه الصراحة. Yeah, dip it in and try it. Is it nice? Baba, Mama tried it with spoon.
What does it taste like? Do you want to try it with You spoon know or what it was, bread? these little spicy, these little spices, it was sticking upwards. It tastes stuck like and dried. poo. This, And it took and me a that's lick and I was like, disgusting. Feel like that. Don't be naughty. Right, do you want to try it with a spoon? Like this? I've already done it. Have you? I didn't see you. Papa, Show me. because I'm a magic one. Papa, I did it already. You did it already? Yeah. Papa, watch, I'm going to do it again. Show me. Did you check the box? Allah! Allah. Allah. Who turned the light off? Allah. Hey, who put the light on? يعني زي السمبوسة. هي احنا عليها سمبوسة. سمبوسه اه هذا محشي بالدجاج محشي بالدجاج. جوه الدجاج. يا لهوي كل ده؟ كل ده فراخ بيض ايوه فراخ وبيض بصل بصل Sweet. زعفران زعفران وحبشتكنات والسبايسز. سبايسز وسينامون قرفة سلمان وقرفة. ايوه كل ده في هنا هذا ايه جوه هنا كله هنا ما شاء الله. هي دي الباستيلا. باستيلا ريحتها جامدة زي اللي انتوا سمعتوه ده كله هو ده جوه البتاع دي. It's like a dessert. Is it nice? Okay, bad boy. Bad boy. Let me try it. Boy, لا حاجة من عالم آخر wow. جامدة قوي ليفل الوحش. Wait. Mama, تيجي المغرب تجرب الباستيلا وش فيها طعم الحلو يعني من فوق عليها قرفة واعتقد الابيض ده سكر اعتقد سكر It's sweet. سكر ابيض Sweet. Don't tell me this. وسمبوسة وجواها فراخ وبهارات وبيض بس عالمية. ده الكسكس بالفراخ. ايوه شكرا للراجل الجميل ده. الف شكر. بالافراخ وبالخضر كنا ناكلوا في ام حسن ام حسن بتعمل اكل جامد. اكلت ايه هناك؟ محشي. محشي ايوه جربت الكوارع. ايوه كوارع كل شيء كل شيء. كل شيء عجبك الاكل؟ إيه؟ عجبك الاكل؟ لا حلو. ممتاز وانتوا اكلكم ممتاز. كسكس لتاني مرة في المغرب. بسم الله. خليني اوضح حاجة. Lettuce. الكسكس ده اجمد من اللي انا اكلته امبارح بكتير قوي. تقعد تاكل هنا على الترابيزة دي قدامك المنظر ده. شارع ابن المعز ده شبه شارع عندنا في مصر اسمه ابن المعز بالظبط. جينا هنا الجنينة نقعد شوية بعد الأكل نهدم. حنين بتعمل يوجا ويوسف بيلعب في الجنينة ويان بيلعب في الموبايل كمان شوية وزي الفل وأنا قاعد استرخي. الشمس دي والله هتوحشنا في إنجلترا يعني. القعدة دي كده في الجنينة لا تقدر بثمن. طيب احنا دلوقتي هنروح مغارة هرقل. المفروض ان هي من الحاجات اللي تتزور هنا في طنجة. لو انت جيت لازم تروح هيركليز كيف. طيب احنا دلوقتي داخل المغارة. انت طبعا مش شايفيني كده شايفيني. المغارة دي بيقولك ان هي سموها مغارة هرقل نسبة لملك الروم. ملك الروم كان اسمه هرقل فلما الروم جم هنا سموها مغارة هرقل. بس هي اصلا المغارة دي من قبل الروم. سألت واحد هنا قال لي ان القسطنطينيين او يعني حد كده من الزمن ده كانوا بيستخدموا المغارة دي لطحن الحبوب على الحيطة دي. بس كده دي قصة المغارة. ولو عايزين تعرفوا معلومات اكتر خشوا على جوجل اكتبوا مغارة هرقل. لان انا الصراحة يعني فهمت نص الكلام اللي الراجل قاله لي ده اللي قلت له. بس كده والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وده المنظر من بره الكهف. هذا هو كهف هيركليس. طيب زي ما انتوا خدتوا بالكم كده، احنا غالبا يعني ملناش قوي في الاماكن السياحيه، مش بتشدنا قوي. احنا اللي بيشدنا اكتر الجزء الشعبي، المناطق الشعبيه، المدينه شكلها ايه، الطبيعه، الكلام ده كله. لكن بقى الحتت اللي فيها مش عارف التاريخ ايه والكلام ده يعني مش بتاعتنا قوي، ما بتشدناش. جبنا عشانا الاخير من ماكدونالدز، واخدين بالكم عشانا الاخير دي حزينه. هنروح ناكله في اي حته، وبعد كده غالبا هنروح نجيب بقى شويه هدايا لاهل مراتي وبس، ونرجع الاوتيل ان شاء الله. سلام سلام يا طنجة، سلام. هو ده اللي طلعت بيه من السفرية دي، برطمان زيتون. انتوا عارفين مدى حب للزيتون، وما ينفعش نيجي المغرب وما نجيبش زيتون. فالصراحة ما قدرتش اقاوم معلش، داخل عليا برد وربنا يستر كده وما يخشش عليا عشان نعرف نسوق ونرجع البلد سالمين غانمين. بكرة الصبح ان شاء الله هناخد فطارنا هنا في الاوتيل ونكمل الرحلة، نرجع على انجلترا. السؤال بقى هنا، هل رحلة الرجوع هي نفس الرحلة اللي احنا جينا فيها؟ اكيد لا. خلونا بكرة ان شاء الله نكمل الرحلة ونشوف ماذا ينتظرنا. العربية عملتها معايا. اهلا بكم في عربيتي الجديدة.